اليوم عندنا درس رياضة، بتمنى من الجميع ينفذ التمارين بشكل دقيق. هذه التمارين بتفيدكم بتخفيف الآلام وحرق الدهون وحرق الأعصاب وحرق كل شيء. انت بس تابع، شوف شغل. طبعا بنبدأ أول شيء بتمرين الحائط. بس فهمني كيف ال keyboard كاتب همزة وياء بنفس كيف كاتب حرفين بنفس الحرف، ما بعرف. المهم هذا مش موضوعنا، كمل. شايفين؟ لازم نثبت القسم العلوي، هذه الطريقة. والله شكل المشاهدين مثبتين النظر، نسيانين اصلا انه في قسم علوي. بعدين ليش الكاميرا قريبة جدا من منطقة الخطر؟ عادي، ليس بالضرورة تفوت الكاميرا على مركز التسوق لحتى الناس تفهم التمرين. ما هو اصلا حتى ال keyboard ما فهم، من شان هيك كاتب حرفين بنفس الحرف. كان مركز بالقسم السفلي، نسيان انه هو keyboard اصلا، ونسيان انه وظيفته. طيب خلص خلص، بلا حرق دهون، خلينا نشوف تمرين ثاني. ايوه، تمارين شد الظهر. طيب اذا التمارين لشد الظهر، ليش البنطلون هو المشدود؟ ليش التفاصيل واضحة اكثر من وضوح الشمس؟ 4K full ultra HD. اول مرة بشوف بنطلون جينز مقسوم نصين. مهما كانت مساحة العمل متسعة، مستحيل الجينز يفوت بالتفاصيل. صرت متأكد انه كل المشدود ظهرهم حاليا هني شباب. الشباب اكثر شيء استفادوا من هذا المقطع. ولا وشوفي السحر كمان بتخاطب الإناث. مين اللي شوفي؟ ما هو كل اللي بيتابعوا المقطع ذكور، انت لازم تخاطبي الذكور وليس الإناث. ما في ولا أنثى بتشوف. ما لا حول ولا قوة إلا بالله. طيب خلص، منشوف تمرين كمان آخر. أها، أيوة. شو هالحركات؟ ما هذا الواحد لازم يكون اخطبوط، ما في عظم بجسمه لحتى يسويها هالحركة هاي. بس هيك انت بتكون تخلصت من الظهر كاملا، وليس من الام الظهر بس، لا، الظهر كاملا بيكون راح خلص. على اي حال، نحن حبينا انه نسوي لكم شوية تمارين، لانه بعرف انه انتم مهملين صحتكم هذه الفترة. حبيت انه اخبركم عن شوية تمارين، ممكن مستقبلا بنصير كل اسبوع بنخبركم عن بعض التمارين، okay؟ لانه لازم كل فترة تتعلموا شيء من شان حركات شد الظهر وشد وتشدشدوا تشدشدوا كل شيء انتو، okay؟ وصحيح انتو ليش ما بتحطوا like؟ ليش ولا مرة حكيت انه حطوا like؟ بس انه لازم كل مرة يعني احكي لكم انه خلص خلينا نشوف هذا الفيديو كم like بيوصل، okay؟ سووا التمارين باللايكات، وحساب الانستا راح يكون بالتعليقات. يلا peace.